الوصفة هذه لازم تجربوها ومرة تجنن، بالتتبيلة المميزة تطلع معاكم أحلى وجبة. في البداية حطيت زبادي وبصل وتوم وليمون وخل، دبس رمان، مايونيز، معجون طماطم، كاتشب وملح وبهارات، زيت زيتون، كزبرة وبقدونس ونعناع. فرمتهم مع بعض، حطيتها على الدجاج، خليتها لمدة ساعة. بعد كذا حطيتها بالقلاية لمدة 30 دقيقة على حرارة 150 تستوي براحتها. طبعا بين الوقت أقلب للجهة الأخرى عشان تاخد معنا هذا اللون والاستواء. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن مرة تجنن. قدمتها وبالعافية.